الأستاذ نبوي حامد الخبير وعضو لجنة حقوق الإنسان. لو اتكلمنا عن المؤتمر الاقتصادي وأهميته بالنسبة لمصر في المرحلة دي نقول إيه؟ بالنسبة للمؤتمر الاقتصادي احنا بنأمل وإن شاء الله بنأمل في ربنا خير إن يكون ده النواة والانطلاقة لتنمية الاقتصاد المصري في المراحل القادمة. أهداف المؤتمر ممكن إيه اللي سببه هذا المؤتمر لمصر؟ هو المؤتمر بالنسبة لمصر هيبقى نقلة اقتصادية. يعني تقريبا هتبدأ من 2016 هنحس بيها أو المواطن المصري يحس بيها، لكن حاليا دلوقتي المؤتمر ده إعدادات لبناء الاقتصاد نفسه أو المستثمر نفسه اللي يبدأ بيتعاون مع الحكومة المصرية. بتبدأ طبعا النواة بالنسبة للمؤتمر حسب ما يتم اختيار المشاريع اللي هي انتقتها الحكومة لتعرضها على المستثمرين. هتاخد وقت حوالي من 3 شهور ل6 شهور وممكن ل7 شهور عشان تبدأ في التنفيذ على أرض الواقع. الأستاذ نبوي حامد لو اتكلمنا عن دور هذا المؤتمر من أجل شعب مصر وكيف ينظر للاستثمار ورجال الاستثمار في مصر نقول إيه؟ بالنسبة للمؤتمر أي اقتصاد أو أي مشروع استثماري عربي مصري أجنبي مش هيعود على المواطن بتخفيف فجوة البطالة يبقى مستثمر أو الاستثمار ما أداش للنجاح بتاعه اللي احنا بنرجوه أو بنأمل فيه إن شاء الله. تاني نقطة، أي مستثمر أو أي مشروع استثماري يتم على أرض مصر لو في خلال سنة مالية ما قللش الفجوة في تقريب فرق العملة بين الجنيه المصري والعملة الأجنبية، أعتقد أن برضو الاستثمار ما أداش إلى دوره اللي مرغوب فيه أو اللي بنأمل فيه بالنسبة للمواطن المصري. سيادة المستشار أحمد العربي، مؤتمر الاقتصاد كيف ننظر له؟ مصر تنظر له إزاي؟ المؤتمر الاقتصادي يمثل نقلة اجتماعية واقتصادية لمصر، خصوصا في التوقيت ده احنا حسينا ان الدول العربية كلها متكاتفة مع مصر ضد الإرهاب. فالمؤتمر ده وان نختار مكانه يبقى شرم الشيخ دي رسالة للعالم ان احنا في البؤرة اللي العالم كله بيعتبرها بؤرة إرهابية، نحن نرسل رسالة للعالم أن دي مصدر أمان، إن المؤتمر الاقتصادي ينعقد في شرم الشيخ، وإن هو رسالة للدول الأجنبية إن السياحة في مصر يمكن أن تعود إلى سابق عهدها، على أساس إن مصر بالجيش والشرطة بتاعتها بتوفر الأمن والحماية بكافة الطرق للمواطنين وللسياح والمستثمرين. سيادة المستشار أحمد العربي، ما الذي يجب أن ينظر المؤتمر إليه من أجل شعب مصر وزيادة الاقتصاد وتنمية الاقتصاد المصري؟ المفروض ان المشروعات الاستثمارية القادمة تبقى مشروعات كثيفة العمالة، غير كمبيوترات، يعني مش استخدام الآلات المتطورة جدا اللي هي تحد من استخدام الأيدي العاملة. احنا عايزين مشروعات تستوعب الشباب وتستوعب البطالة اللي موجودة والظروف اللي مرت بها البلد في الفترات السابقة وأدت إلى بيع مصانع القطاع العام وقفل بعض الشركات، إن بعض المستثمرين يراعوا إن هم ممكن يعيدوا إدارة هذه الشركات والمصانع لتعود عجلة الإنتاج مرة تانية، خصوصا إن المشروعات موجودة والأعمال قائمة. احنا عندنا مصانع كتيرة تم بيعها أدت إلى انهيار في بعض الاقتصاديات، رفع أسعار طبعا أدت إلى رفع أسعار بعض السلع،
لما كان القطاع العام هو اللي شغال فيها كان الدولة محددة لها سعر محدد. المستثمرين في الفترة اللي فاتت كانت يعني يهدفوا لمصلحتهم فقط، ان هو كل واحد عايز يكسب ويحول استثماراته او عوائد الاستثمار الى الخارج دون ان تستفيد مصر منها شيء. سيادة المستشار أحمد العربي، في النهاية نقول إيه لسيادة الرئيس السيسي في المرحلة القادمة؟ احنا نقول له ربنا يوفقك في اللي انت بتعمله، لانه باذل مجهود وربنا معاه، واهم حاجه ان البطانه تخلص النيه معه، ان الناس اللي حواليه يكون عندهم ولو يعني 50% من قدر هو حبه لمصر، ان هم يكون عندهم حب مصر ولو بنسبه 50% زيه. الأستاذ نبوي حامد، عضو لجنة حقوق الإنسان والخبير التحكيمي الدولي، والناس كلها منتظرة ومترقبة نتائج المؤتمر الاقتصادي ودور الرئيس السيسي في هذه المرحلة، نقول ليه؟ الرئيس السيسي مش ما معهوش عصاية سحرية، ولكن بيبذل مجهود فوق يعني فوق طاقته. ويعني ما اعتقدش ان شفنا رئيس او زعيم او مالك عربي او امير عربي بيبذل مجهود زي اللي احنا بنشوفه من الرئيس السيسي. ربنا يوفقه. واتمنى اني في بداية المشاريع اني مثلا مؤتمر اقتصادي زي كده، اتمنى ان يكون في لجنة متابعة خاصة بمتابعة اعمال المؤتمر ونتائجه اولا باول، لجنة خاصة وهو يبقى مباشر ليها رئيسها، او مستشار اقتصادي ليه، مستشار يكون تحت رئاسة مستشار اقتصادي. لابد من لجنة متابعة بالنسبة لما ينتج عنه المؤتمر الاقتصادي، يكون لجنة متابعة خاصة ويرأسها المستشار الاقتصادي لرئيس الجمهورية أو الرئيس نفسه. أتمنى يعني. الأستاذ نبوي حامد، شايف دور خبراء الاقتصاد في مصر من أجل تطوير الاقتصاد في هذه المرحلة، والمؤتمر الاقتصادي شغال، نقول إيه لخبراء الاقتصاد إزاي ننهض بمصر؟ نهوض مصر لابد من تقليل فجوة البطالة. بدون تقليل الفجوة اللي في البطالة النهاردة، احنا يعني المؤتمر الاقتصادي، احنا مثلا لما نيجي لشهر 7 القادم او 8 اغسطس او لنهاية السنة، ماشي، لو ما حسناش ان البطالة عدد البطالة قل، وقربنا الفجوة الفادحة اللي موجودة في بلدنا، تمام، هنحس اني فعلا بكرر نفس الكلام، المؤتمر ما اداش للمرغوب فيه او اللي احنا بنتمناه والامل اللي احنا بنأمل فيه. الأستاذ نبوي حامد، في النهاية تحب تضيف شيء وتقول إيه لشعب مصر؟ شعب مصر، مصر مليئة بالخيرات. اتمنى ان كل محافظ يكون عامل اعداد خطة لكل محافظة، هو كل محافظ يكون في محافظته يعد خطة، وفي عنده إدارة تخطيط، عنده أراضي صحراوية، ظهير صحراوي، عنده ظهير زراعي، يشوف ايه الاستثمارات اللي تكون عنده، لان نعتبر المؤتمر ده نواة لمؤتمرات قادمة. نتمنى ان الفترة اللي جاية ما يكونش المؤتمر مكمون مثلا في عدة مشروعات في محافظات معينة، نتمنى ان يكون يتوزع على محافظات مصر كلها.